أعزائي المشاهدين متتبعي قناة حول السردي ابن الرضا، تحية للجميع المغاربة أينما كانوا في جميع الربوع الكرة الأرضية. هنيئا المنتخب المغربي أقل من 20 سنة الفوز بكأس العالم ماشي سهل. نتمنى من الله المنتخب الأول حتى هو يفوز بكأس أفريقيا اللي غتنظم في البلاد. نتمنى من الله هذا المجهود اللي دار ودار على كرة القدم، يدار على الصحة ويدار على التعليم ويدار على شي امور اللي خاصها تكون في البلاد وتكون احسن بلاد في العالم. الله يدير الخير. كلشي كيجي بشوية بشويه، خص غير الناس تكون باغا تخدم، تكون باغا تخدم في كل واحد والاختصاص ديالو. سي فوزي القجع وملك البلاد نصره الله، سي فوزي القجع مشكور، دار خدمته، داكشي اللي خصو يدار وكثر. ما نكونوش طماعين بزاف بكل صراحه، ولكن الناس اللي مكلفة بالصحة ومكلفه بالتعليم يديروا غير النصف او واحد 60 ولا 70% من هادشي اللي دار السي القجع، تكون احسن بلاد في العالم. يبارك. بغيت نشارك مع الخوت والحباب هاد البدريه او العيدوديه، فيها شي حاجة ديال الدار، فيها شي حاجة مشريه، فيها شي حاجة مبيوعه للعيد اضحى 2026، فيها شي حاجة باقا. اللي عندها جوج طوانق او جوج طوانق، ماشي ديك الصغيره، الكبارات مبيوعه، بحال هذا اللي عنده ال pistache والخضره مبيوع، حتى هذا مبيوع، حتى هذا مبيوع. واللي ما عندوش جوج طوانق مازال ان شاء الله. هادشي اللي كاين اخوان، اللهم بارك. الاخوان هاد العيدوديه سبحان الله كيكون فيها واحد الجمال رائع جدا يا اخوان. انا يا اخوان هذا مبيوع حتى هو، هذا ديال الدار اللي حداه ديال الدار حتى هو مبيوع. دير عبد اللطيف، تفرجتي في المغرب البارح؟ كنا راقدين ياك؟ انا رقدت ما نكذب، ما تفرج 12 الليل ولا لا، ما بقاش داك الشغف ديال داك الشغف تاع الكره. مرة كنا كنبقاو نتفرجوا في امريكا اللاتينية في ايامات 12 الليل تل. ما شاء الله الاخوان. وباقي الخير الاخوان. سلعه اصيليه. دخلوا دخل، حل حل محمد، ومحمد حل حل الكوري، حل بغى تدخل لي حل. هذا تا هو باه كحل ودن معروف، هذا هو اللي كنتكلم عليه الحاج كبير المجروب محمد، هذا جدو من امه، هذا اللي فيه ديك طريشه كحلة سير جدو من امه. الحولي اللي كان فيه الشبح خلى خروفات، خلى لينا الزريعه، وولدك مثلا ولدو تبعتو العام اللي فات واحد الصديق نواحي مراكش، بقى زريعتو وكاينه زريعتو من البنات. ما شاء الله ما شاء الله الاخوان، سبحان الله. حتى التصوير في الداخل في الكواره كيعطي واحد المنظر الاخوان. هذا الكوري تاع الخروفه، مخرجين الخروفه دابا تاكل في الصوت على في الصباح تشمش. ايوا هادشي اللي كاين الاخوان. كي جاك هادشي يا محمد بن مليح؟ ها والله الا الربيع ياك محمد، الربيع شكل اخر. علاش الناس كلها كتبغي الربيع؟ اشنو هو الفرق اللي في محمد؟ حي طابة. تدوي محمد، واش الربيع كيحيد الامراض اللي في الغلم او كينقص عليك المصروف تاع؟ ها كينقص المصاريف، ولكن نظن العلف احسن واقيلا. ها ياك كيصفي. اش كيغسل هشام؟ ياك كل واحد والاراء ديالو، نختلف في الاراء، لكن كتبقى الوجهة الوحيدة هو السلعة تكون في ال top ديالها وتكون احسن ما كاين، وتكون المنتوج داخل من الداخل زين، والتوفيق ان شاء الله. شد شي واحد عبد اللطيف، شد المشاهدين رانا عارفينك انت كتعزل مليح عبد اللطيف، ولكن هشام مشى للصغيور فيهم. ها هذا جبتوها البارح من البروج الاخوان، الله يدير الخير، الجمال والنقاء والقرن مزوق. ها. كلشي كاين. ها. والتم جديدة من الصغر. الشبح لما عاد الحاجة اللي ما عندهاش الشبح ما عندها حتى حاجه، ها ياك محمد؟ مازال يعمل. واكل الرير طلق راه غير جناها باش يعمر. غادي يعمر هنا. وياسين دوا. ياسين مشى لواحد الخرو، شوفوا ياسين راه مشى لواحد، شد لي التليفون، شد. شي حاجة ما. ما بانش لك انت، ها انت اجي عندي هنا. انا كنت غادي ليه. لا ما مشيتيش ياسين راه مشى للكتاب، ها شي. هذا الكتاب اللي عنده هذا ولد الدار الاخوان، باقي ما تباعش، الله يجيب لي شي ولد الناس. هذا عطيف. الكتاب كيتململوا من هنا. لا تبارك الله. لا ما حقرناش، سمعتي؟ حنا دابا كنوريو للمشاهدين. وهي داوي على راسها كلها صراحه. خليه يتمشى شويه، خليه يمشي لينا. شوف الكشاف الاخوان، تلقوا شي هام الكتاف ديالو الاخوان كيتململوا. هذا ساهل يسعى. شو البادرة تبارك الله، ما يسعاش. ولكن انا غنرجع لواحد الحولي راه كنت صورته شحال هذا من يلا تزاد في وقت العيدودي، قلت لهم عقلوا عليه تبارك الله. هذا قلت لك جدو هو اللي كان عنده الشبح، هذا ولد الدار وباه كان معروف بكحل الودن، وسبحان الله ها الودن، ولكن كاين القصبة الاخوان. يقدر يبقى في الدار نخليوه له. شو الكشاف الاخوان، شو الكشاف، هذا كيبان وهذا كيبان، ها ياك عبطي العرض. البهيمة اللي ما عندهاش العرض من القدام ومن اللور مقاده ماشي في حل. شي حولي مليح. ها. واللي من القدام رقيق. يبان لك حولي. ها؟ ومن اللور ماشي حولي. ها؟ اما يكون العكس جيدي. كاينه، خاصو يكون كاين القدام كاين اللور. معقول. تلاقى يا عيسى، تبارك تبارك. شي الشبح شي الهزة ديال العين كي داير لي ولا ماشيش؟ تلاقى ذاك، تلاقى ذاك. سلعة الدار لا يعلو علي، لا يعلو علي الاخوان، ما شاء الله. واش الحر كاين عند اي واحد؟ لا تبارك الله تبارك الله. هاد المزيوق تا هو ديال الدار ديال خونا اسامه، تحية ليه. نكتفيو بهذا القدر الاخوان. راهم يخرجوا. محمد جمع راسك، غتجيك التفتيشيه. الى اللقاء الاخوان في الحلقة القادمة باذن الله. الله يدير خير. خلي الخير يدخل يا محمد، خليه يدخل ولا خرج البهيم كلها تولد خرج. السلام عليكم.